ጉዳይ ተመዛበልቲ ምዕራብ ትግራይ ሑመራን ወልቃይትን ዝተመልከተ ጌታቸው ረዳም ኣብ ሑመራን ካልኦት ካብታት ምዕራብ ትግራይ ዝነበረ ጻኒሒት ስዕቡ ብዙሓት ዘዘራርቡ ዜናታት ይወጸሎም ነዚ ጉዳይ እዚ ዝተመልከተ ይመስል ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ተሪር መግለጺ ኣውጽዮሎም መተሓሳሰቢ ሕወሓት ኣብ ፈላማይ ዜናና ክነስምዕ ኢና ካብዚ ካብ ጉዳይ ጌታቸው ረዳም ሕወሓትን ከይወጸናም ሕወሓት ብጽዕንቶ ኣሜሪካ ይድሒኑ ኤርትራ ምስ ኢትዮጵያ ኹናት ኣይትደልን ዝብል ዘረባ ጌታቸው ረዳ ካልእ ጉዳይ ሒዙ መጽሎ ሚስጥር ስምምዕ ፕሪቶሪያ ዝተመልከተውን ዝወፀ ጉዳይ ለሐድሽ ምዕባለ ዜና ክነስምዕ ኢና ኢትዮጵያ ወደባት ቀይሕ ባህርን ዓሰብን ዝተመልከተ ሓድሽ ትልሚ ከም ዝደደፈትን እዚ ትልሚ ድማ ብሰፊሑ ተዘርዚሩ ወፂኡ ከም ዘሎን ናትና ፎረም ዝረኸበቶ ፖለቲካዊ ኩነታት ቃላት ፊልድ ማርሻል ብርሃኑ ጁላን ምስ ዓሰብን ቀይሕ ባህርን ኣተሓሒዝና ብዝርዝር ብትንታነ መልክዕ እውን ክነስምዕ ኢና ሰራዊት ግብፂ ኣየስግአናን አምባሳደር ላዕለዋይ በዓል ስልጣን መንግስቲ ኢትዮጵያ እዩ ተዛሪቦ ዘሎም እዚ ድሕሪ ባይታ ናይቲ ውጥረትን እዚ ጉዳይ ሰራዊት ግብፂ የስግአናን ዝብል ካበይ ተላዒሉ ሕዚ ካብ ናትና ፎረም ክትሰምዑም እሱራት ተፈቲሖም ኣለዎም መንግስቲ ኤርትራ እሱራት ፈቲሖሎ ድሕሪ ልዕሊ ሓደ ዓመት ዝነበረ ማእሰርቲ እውን ንሽዱሽተ ዜጋታት ስሪላንካ ፈቲሑ ዝብል ዜና ኢና ሰሚዕና ዘለና ጻንሕትኩም ክሳብ መወዳእታ ምስናትና ፎረም ክቕጽል ከሎ ካልኦት ሓድሽቲ ዜናታት እውን ሒዝና ኣለና ሕዚ ዝወፀ ዝበፅሐና ዜና እውን ኣሎ ክልተ ነፈርቲ ውግእ እውን ወዲቐን ኣለዋ እዚ ዜና ዝውን ሕዚ ናባኹም ክነብል ኢና ሰላም ጥዕና ሃበልና خبرات سمعتي تملكتي ناتنا فورم زي ناتنا فورم دمص خليو زرزر زيناتات حزنا قريبنا لنا لايكركم كتجمرو شير سبسكرايب بمقبار كم توترو بيتسك تخونو نعدم سناي من كتتال هزباو يانا حارنت تقراي لو ما عن تزوصو مجلسي زي أو قداي معراب تقراي حمرا والكايت تملستي تمزابلتي عمل كتو زكاير زلو قداي حديش معبالة بوليتيكا وطرب تقراي تفتيرو له حوحات أبزي سومنزي بأما خارق قدماي ميستر آيتا جيتاتشو ردام زي تقبر منك سقاس أب حمرام سكولينيل دمك أزود زنبرز عن حتى ملكتون قالوت حدش تزرزر متحساسة بيوتيرو له قداي مملاس تمزابلتي تكالاو مسرح حزو بمسرة تسممع قفتصم ودب ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ተሓሳሲቡ ዝብል ኣብ ዕላው ገጹ ዝጠቅዖ ዘውጽኦ መግለጺ እነሆ ከምስዕብ ክቀርብ እዩ መንግስቲ ኢትዮጵያ ብዛዕቶ ውዕል መሰረት ወረርትን ከምኡውን ኣባይቲ ህዝብና ሰይሮም ዝኣተው ሰፈርቲ ካብ መሬት ትግራይ ብምውጻእ ጉዳይ ምምላስ ተመዛበልቲ ትካላዊ መስርሕ ሒዙ ብመሰረት ተስምምዕ ክፍጸም ግቡእ ክዋጻእ ይግባእ ክብል ጸዊዕ ኣሎ ውድብ ሕወሓት ብዋጋ ሞትን ስቃይን ህዝቢ ትግራይ زفصم بوليتيكاوي شفت يبكع سممع بريتوريا يتكبر بزبل أبزحلفو ملأختيو نزيز جلسة حزب زوبا معراب تجراي بسنك مربتو بحيل قوبيت زحزو وررتي حيلتات نحم مشتا عمتات أب كداد كيندا خوينو معلتا موتن سقاين يتانا قدلو زبلا اتودب جونوسايداوي كوينات اتوكبل استمزابل استسدد حزبي نام مربتو خملس استفرما سممع بريتوريا بسنكي أباي مرقص منغسي إثيوبيا خفصمي كألن كبلي كسيسو حزب تግራይ منغسي إثيوبيا نزعتو سممع ከተግብር سلاحتاوي جونوسايد كبقع وررت حيلتات كوصم وحسن وتحلونا مربتو خملس أب موتن سقاين كوينو ون تخونم بتعقستي وقحت أبحي حاتتولو دوانقل منغسي إثيوبيا سممع بريتوريا كابز فرم سالسي عامتو أبزدفن اللوزل وانون بموتن سقاين هزبنا بوليتيكاوي أشاتر أب مسرح تسأميد يركب قبل ودب حوحات حز مجلس أوتيولو كم وطئت زي أباي مرقص منغسي إثيوبيا اتهم بسناي دليتهم زوافرم معراب تقراي ورم زحزو عطقات أو قداي تمزابلت هزب تقراي نمدنقار زحزو وصلتي صبو إساخ علم كم زلم بدفرت أب مدرخات انتزاروي سموعلو زبالات ودب نزناي مدنقار سلتوين كم دخوع خوين زقلقلهم زلهم اتي بزخوني يخون واقع حزب تقراي ومن مقلقل منغسي إثيوبيا مخان طرح أمو قيا يزركب قجل بهراو كحدت كبل اتودب قليسو እዚ ጉጅለ ቀድም ክብል ኣብ ስልጣን ግዜያዊ መምሕዳር ኮይኑ ብዝፈጸሞም ብሄራዊ ክሕደት
أبكندي من نسح بقعان زهز بنام من مجلجل منجست إثيوبيا كون زجور زلوا من كسقاس زهزم في التعامزموا الكويني مزجبلهم زوي مجلس ود بحوحات زي دقاقي مو تجرايز بدل زلوا زولو جوجلم مسارح زوم قبل عليل على ونتن هلونا تجراين زوا فرجون سايدرات كويني قصل اللخبل كاسيسم منجست إثيوبيا نزعتو وعل نقول نجديفهم عطوقات بموفار بانداتات بمعساب قبل علتي من انت سلام تسأميمو زلو زب تجراي زفتسمو زلو بدل تتو كبل يقبأ زبلا ود بحوحات سمزابل واستسددو وقناتوون وحسن تحليو نعم مربتهم يملسو خبل داقم تسوي علم منجزي توبيام بزعتو وعل مسارت وررتي كمون أبايت هزبنا سيروم زعتو سفرت كامري تجراي بموزع قداي مملاس تمزابلتي تكالاو مسرحزو بمسارتتي سممع قفت أمقبو وخوات يقبأ خبلون تساوي تقريبهم محبرسة بعالم أدرادرتي حاجراتن قراوي تكالات دمام ازي كاب زفرم سلست عامتو قصيرو زلو سممع بريتريام زلو عفت عصما خكتاتلو زقصل زلو سلحتاوي جنوسايد تتاو كبل اجامم كواسقوم منجستي إثيوبيان زعتو سممع زت أباء تكبار كام مفتس أمنو قطب كسرحني قبأ خبلون ودبحو وحات مالوختو محلاليفهم زي كم زيلو اندهالوه بخالق وغن دمام ጌታቸው ረዳ ሕወሓት ብጽዕንቶ ኣሜሪካ ኣድሒና ክብል ተዛሪበሎም ኤርትራ ምስ ኢትዮጵያ ኩናት ኣይትደልን ያ ክብል እውን ወሲኸሎ ኣማኻሪ ኣብ ጉዳይ ቀርና ኣፍሪቃ ቀዳማይ ሚኒስትር ኣይተ ጌታቸው ረዳ ኣብ ቦምበርቲ ሓድሽ ውድብ ስምረት ትግራይ ዝኾነ ኣይተ ጌታቸው ረዳ ኣብዚ መዛዘም ሰሙን ኣብ አዲስ አበባ ዝተኻየደ መስራት ጉባኤ ውድቦም وحد كاب مدفع زدحان اللو مخنات صنعات ويون صعنتو أمريكا مخانو منجستي إيرترام نس إثيوبيا كونات نمولع دليت كم زيبولو زغلص بزو حساب زغر محابريتا هاوصيوم اللو هاي تجيتاتشو ردام اب تግራይ استفلاليو غبنات يفصمو خمزلون وحد دمان خالق كونات يدالو خمزلون بمغلاص كسي دغاغي مقريبولهم إيرترا كونات يتدلن سغات ناي بروكسي وار غنلو كبل أيت جيتاتشو تزاريبهم أمونغو إثيوبيان إيرتران زعب زلو وطرات بمزخخار منجزتي إيرترا عقمون دليتون سلزفلت بز إثيوبيا أب كوينات كأتو خمزي دلي بقلص تزاريبهم اندغونا جن تقراي مدرخ نايتي قدام كوينات ويوين بروكسي وار كتخوين تخقليا كبلو سقاتهم قليس أملو واحد مس إيرترا زفترو ركب زتقصو أيت جيتاتشو حديش كوينات انت تولعو عبدو بتقراين سمين ولون نخكايد إيرترا تدللا فتسامينا يزو كوينات دما اتي عب كل الزلو ود بحوحات يخبل كبيد كسقريبهم وزيخو يتقيتات جوردام سبسلتانن سراويتن إيرتران عبود دايمن كسقاس سراويت إثيوبيا عبدوبات سقطها زمرسوم اتي عب دبو بتقراي زلو أكال نعاتهم وكيلو يسرح سلزلو مخانو يزاربو خمزلو قليزهم عبتو خينات تقراي إثيوبيا سممع بريتريا بزملكت كدم حجي زي تقلت حبريتام زوصو أيت جيتاتشو حوحات كاب تفعات كاب مومات زدحانت بناي أمريكام أمونغو بمقتاو بسعنتو بمفتعاريو إلوم اللوم بدوساخي منجستي إيرترام نقدماي منيستر أبي أحمد نتسممع بريتريا نقبلو تسقطي بمقبار لاو حوحات نقصل كم زقبريم قليسهم زدمام نتخونتات زيادة استحلال خمز جورو زرقيو أيت جيتاتشو نزحلف عمتات أكال كوينوم زمرحو وزنورو حوحات بتري وغيسهم عبتقراي زعب للملكاو سرعات زي مرققع خمزلو بمقلات مسرات قبائي ودبهم عبتقراي كايد زي كعاللو مخناتون زمخانو تزاربهم عبتقراي بشم وتادراو سلطان زنك أساقس ود بحيل اللو كبلو نحوحات كسيسوم اللو يتكيتاتشو عبتخلل استصفح فحم كاب حق وصعي زرف ورقي مبسباس ممنطال مريت حقوت زخونه زوور دق سباتن كالقوت جبناتن كمزلو زرزيروم زخلو زفصم دمام هابت ورق تخلل المزراف مخانيم غليزوم نزيوم جبنات زفصمو زلو اكالات المنجست تخلل كم زداخمون حوحات دما ابزيوم جبنات تساتافي مخانيم مغيسوم
ሕወሓት ነቶም ብኹናት ዝተመዛበሉ ዜጋታት ንፖለቲካዊ መኽሰብ ይጥቀሙሎም ከም ዘሎ ድማ ኾኒኖም ኣብ መወዳእታም ሓድሽ ውድብ ስምረት ንሕወሓት ክቃለስ ኣብ ትግራይን ሰላም ምርግጋዕን ንምምላስ ዝዓለመ ውድብ ምዃኑ ብምግላጽ ሓድሽ ጎንፂ እንተተፈጢሩ ቀንዲ ዋጋ ዝኸፍል ህዝቢ ትግራይ ምዃኑ ኣጠንቂቖም ኣለዎም። ኢትዮጵያ ኣብ ወደባት ቀይሕ ባሕርን ዓሰብን ሓድሽ ሓሳብ ሓድሽ ደንቢ ከም ዘለዋ ተፈሊጡ። ወደብ ቀይሕ ባሕርን ዓሰብን ምጽዋዕን ዘራኽብ ሓድሽ ፕሮጀክት ባቡር ኢትዮጵያ ኣፍሊጣም። መንግስቲ ኢትዮጵያ ነቲ ሰሜናዊ ክፋል እታ ሃገር ምስ ወደባት ኤርትራ ዓሰብን ምጽዋዕን ከምውን ወደብ ጅቡቲ ታጁራ በመስመር ሓዲድ ንምርኻብ ዝዓለመ ሓድሽ ሰፊሕ ፕሮጀክት ከም ዝተዳለወ ተፈሊጡ። እዚ ፕሮጀክት እዚ ነቲ ኢትዮጵያ መውጽኢ ወደብ ንምርካብ ተካይዶ ዘላም ሓፈሻዊ ጻዕሪ ዘንጸባርቕ ኮይኑ ልዑል ፖለቲካዊ ወተሃደራዊ ትኹረት ዝተዋህቦ እዩ። ከምቲ ጋዜጣ ሪፖርተር ንኢትዮጵያ ኮርፖሬሽን ባቡር ብምጥቃስ ዝዘርዝሮ እዚ ሓድሽ ፕሮጀክት እዚ ካብ ወልድያ ሃራ ገበያ ክሳብ መቐለ ዝተዘርግሐ መስመር ሓዲድ እዩ። ዕላምዑ ድማ ነቲ ዞባ ምስ ወደባት ታጁራ ጅቡቲ ዓሰብ ምጽዋዕ ኤርትራ ምትእስሳር እዩ። ነዚ ሰፊሕ ፕሮጀክት እዚ ኣብ ግብሪ ንምውዓል ድማ ኣስታት 1.6 ቢልዮን ዶላር ኣሜሪካ ከም ዘድሊ ተገሊጹ። እዚ መደብ እዚ ኣብ ዝቐረባ መዓልቲ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ኣብ ዝተኻየደ ዋዕላ ኢንቨስትመንት ባቡር እዩ ብወግዒ ዝቐረበ። እዚ ሓድሽ መደብ ምስቲ ቀደም ተጀሚሩ ብሰንኪ ኩናት ትግራይ ኢትዮጵያን ዝተቋረጸ ሕጂ ኣብ ኣህጉራዊ ቤት ፍርዲ ዝርከብ ፕሮጀክት መስመር ሓዲድ ኣዋሽ ኮምቦልቻ ሃራ ገበያ ዝኾነ ምትእስሳር ከም ዘይብሉ እቲ ጸብጻበ ነጺሩ ኣሎ። እቲ ቀዳማይ ፕሮጀክት ብናይ ቱርኪ ኩባንያ ያፒ መርከዚ ካየድ ምንባሩን ድሕሪ ምቁራጽ ልዑል ዘረፋት ምብስባስን ከም ዘጋጥሞን ዝገር እዩ። እዚ መደብ እዚ ዝተገለጸሉ እዋን ኣብ መንጎ ኢትዮጵያን ኤርትራን ፖለቲካውን ወተሃደራውን ውጥረት ኣብ ዝነገሰሉ እዋን ምዃኑ እዩ። ተግባራውነቱ ብኸመይ ክኸውን ከም ዝኽእል ብዙሓት ሕቶታት ከም ዘልዕሉ ገይርዎም ኣሎም። ኣብዚ እዋን እዚ ሓለቓ ስታፍ ሓይልታት ምክልኻል ሰራዊት ኢትዮጵያ ፊልድ ማርሻል ብርሃኑ ጁላ ኣብ መበል 118 ዓመት ምምስራት ሰራዊት ምክልኻል ኣብ ዛቦ መደረም እቲ ሃገራዊ ኣጀንዳ መውጽኢ ወደብ ምዃኑ ብትሪ ተዛሪቦም እሶም ኣብ መደረኦም ሓይልታት ምክልኻል ክነጠናኽር ኢና፣ ልምዓትና ክነቀላጥፍ ኢና፣ መውጽኢ ወደብ ባሕሪ ድማ ክንረክብ ኢና፣ ብዝኾነ ይኹን ዋጋ ብቦሌ ይኹን ብባሌ ብሰላምን ዲፕሎማሲን ይኹን ዋላ ብሓይሊ መውጽኢ ወደብ ክህልወና እዩ ኢሎም ኣለዉ። ፊልድ ማርሻል ብርሃኑ ጁላ ወሲኾም ኢትዮጵያ መውጽኢ ወደብ ክህልዋም 67 ዓመታት ዝሰርሑ ታሪኻውያን ጸላእቲ ከም ዘለዎም ገሊጾም እዞም ታሪኻውያን ጸላእቲ ሕጂ እውን ይሰርሑ ኣለዉ። ኢትዮጵያ መውጽኢ ወደብ ንኸይትረክብ ዝግበር ጻዕሪ ዋኑ እዚ ታሪኻዊ ጻላይ እዩ። ኣብ ውሽጥና ዘለዉ ገለ ትካላት እውን ነዚ ኣጀንዳ እዚ ብዘይግቡእ ተረዲኦም ወይ ተታሊሎም ከተሓባበርዎ ይኽእሉ እዮም ክብል ነቲ ኩነታት ገሊጾሞም እዚ ሓድሽ ፕሮጀክት ባቡር ምስቲ ብርሃኑ ጁላ ዝሃብዎ መደረ ተደሚሩ መንግስቲ ኢትዮጵያ ንጉዳይ መውጽኢ ወደብ ኣብ ዝለዓለ ደረጃ ይሰርሐሉ ከም ዘሎ ዘርኢ እዩ። ይኹን እምበር እቲ ኣብ መንጎ ክልቲአን ሃገራት ዘሎ ወጥሪ ተግባራውነት ናይዚ ፕሮጀክት እዚ ኣብ ምልክት ሕቶ ኣእትይዎ ኣሎም። ላዕለዋይ በዓል ስልጣን ኢትዮጵያ ኣምባሳደር ኢትዮጵያ ኣብ ሶማል ሱሌይማን ደደፎ ሰራዊት ግብጺ ኣየስገአናን ኢሎም ኣለዉ። ኣብ ዝተፈላለዩ እዋን ኣብ ዝተፈላለዩ ሰዓታት መዘራረቢ ርእቶን ሓሳብን ብምሃብ ማሕበራዊ ሚድያ ብምጽሓፍን ብምጥቃዕን ዝፍለጡ ኣምባሳደር ሱሌይማን ደደፎ ሎማዓንቲ ድማ ሰራዊት ግብጺ ኣየስገአናን ኢሎም ኣለዉ። መንግስቲ ግብጺ ኣብ ሶማል ሰራዊት ንምስፋር ዘካየዶ ዘሎ ምንቅስቓስ ኣብ መንጎ ኢትዮጵያን ግብጽን ብሰንኪ ጉዳይ ዓብዪ ግድብ ህዳሴ ጽልዋ ኣብ ቀርኒ ኣፍሪቃ ውጥረት ኣብ ዝነገሰሉ እዋን ሓድሽ ዛዕባ ክትዕ ኮይኑ ኣሎም። ኣብዚ እዋን እዚ ኣምባሳደር ኢትዮጵያ ኣብ ሶማል ኣይተ ሱሌይማን ደደፎ ሰራዊት ግብጺ የስገአናን ወይ እውን የፍርሐናን እዩ ክብሉ ጽኑዕ መልእኽቲ መሓላሊፎም እንተኾነ ግን እዚ ምንቅስቓስ እዚ ምቹእነት ከም ዘይፈጥረሎም እውን ኣነጺሮም እዮም። ግብጺ ኣስታት 1,100 ወታደራት
أبتعتتي ناي حبارت الأخو حلوة سلام حبرت أفريقيا أب صومال مزفار مدلوات تزازم كم زلا قليز ألا زي سقوم تزي إثيوبيان سومالي لاندن أب ترخل التشحن عاستر شوحة عامة مرد زفر موسم معودة بسعبو أمونغو إثيوبيان سوماليان استفتر الدبلوماساوي مسحابون أب زر إلو زلو أوانز مزيو زحلف عامت أب موداتا وتهدراتنا صوارن زعنا خلت وتهدراوان نفرت قبصي أب معرفو نفرت موقادشو معرفن إثيوبيا نتزوبان مزراق زقبر زلو سقومتي بسقطا عين رئينينا كتب المتنقطا هيبا من بارا زي كريم أبزي سمون زدمام وتهدراو لأخ قبصي أب موقادشو بصحب مقبار نتناي مسفار وطن يرقاقت كم زلوون تفليتم أمباسادر سليمان ددفو بزعب عزيناي قبص سقومتي نقازيتا زي ريبورتر أبزابو حبريتام إثيوبيا بزعب عزي خونتات سقعات ويميتشوت كم زي تسمعهم قليسهم نسوم وسيخم سراويت قبصي أي سقعنان ويون أي فرحنان انتخونا قنز من كسقاس زي متشعنت أي فترلنان يوم قبصي وتهدراو حاجز كتبركت صنع دليتن تلوام أب فلسطين ليبيا وي سودان زبلو بوتاتات كتتكور كم زقبا نزخاخر زي مجلس زي إثيوبيا نتناي قبص سقوم تخم زي تدقفو زرق خوينوم عبتو زوبان زلو بوليتيكا وددرون أوليه ولوم إثيوبيا بعلا لعلي كل التشحن حمشتميتن وتهدرات بموفار عبتي تلقو الفترات تصاوت كم زلا عزخاخيرهم منغستي إيرترا دحري لعلى حد عامت ما أسرتن شدشتي زيقاتات سريلانكا فتحو منغستي إيرترا من العلي حد عامت أب ما أسرتي زصنحهم شدشتي زيقاتات سريلانكا فتحهم زوم أسرات دحر استخايد سفح دبلوماساوي أدكامي تعري بسلام نبهاجرهم كمستملسو غازيتا ديلي ميرر تسبتيبام زوم زيقاتات استأسرو قدم حد عامت بناي أذربيجان كوبانيا زوننا سلسته مراخب ماياوي كل إيرترا تحسن أب تحتقوز تصر دحر معلنم بتوانتي 24 سرحتنياتات اتن مراخب كمستأسرو الذكريو كابزياتهم 18 زيقاتات أذربيجان زنوروم دحرنا أوارح صعر قدم حجي تفتحهم بحاجرهم مملاسهم كفلت تخايليو نتوم استرفو شدشت زيقاتات سريلانكا نمفتحهم استخايد صعرقن نحاد مولو عمد زوسده نوحن زيت حلالخن مسرحين يروم أب موداتام كلتا وتهدراوي نفرتي وديقان اللوام أب دبوب تشاينا بحر زقات أمامت كلتا نايت أور جات أمريكا نفرتي ترامب زي تلمده إلو مولو تشاينا دما مرمرا جميرالا أب دبوب تشاينا بحري ب30 دقيقات فللي كلتا أمريكاوي حيل بحري النفرتي كم استقفع تحبيرهم زي عقات أمز خلتي النفرتي قبل مدر تكبارن أبز نبرا لقوان استفتس أماموخانو تقليز الله عبي قات أمي قبل علي بحري زي سنبد فتس أمزي ندعلي 5 عامتات صنعت زنبرو سرحيت بحري حيل أمريكام كابز تجمر له نفلا ماوان أب جم دبوب تشاينا بحري استرايو أب كباب ساعات 10 قدم قطري بناي كباب ساعات أوروبان حنتي FA 18 هورنيت زعينتها نفاريت متفاعت سميعلو دحر قل 30 دقيقات مالتون أب كباب ساعات 10 فرقان بتنينهاتهم عدي قواترام كالي F35C لايتينج كل تزعينتها نفاريتون كمستقفأت تحبيرو زي بحتصير إوان استخطات لمتفاع نفرت نبوز حد سنبت سقات كوين اللهم مدحان بررتي من لاس أكال نفرتن صبوق كوينوم اتوم حمشت عبارات نفرت خابتي حدقا بهيوت كم زدحاني تحبيروم بقصبات زبت حناي مدحان سرحيت نتوم بررتي بدحان مركب حيل بحر أمريكا غم نصوم كيلو ملو اتوم استقفقو أكالات نفرت دما بزغلت أفا مركب بحراوي حيل أمريكا تماليسهم زبل زينا ونسمعنا لنا بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب نزفت أمز زي تلمد بمبال قيسومو من البات ناين الراديت أقام كخون كم زخلون حبيرهم مسارتها وزخون أقام ويون بانت أرست قبر تقباراي مثلاً من البات ناين الراديت أقام كخون يخلو خبلو بريزيدنت ترامب تزاربهم اللو باركز كبرات سمعتي تملكت تناتنا فورم
ንሎሚ ዝሓዝናዮም እዋናዊ ዝርዝር ዜናታት ናትናፎረም እዞም ሰማዕኹሞም ይመስሉ ነይሮም። ቀጻሊ ብኻልእ ሓድሽ ዜና ዳሃሳስ ሓበሬታ ክንመለስ ኢና። ክሳብ ሻቡ ሰላም